بص انا الميه واقفه عندي في اول الماسوره اهي. تمام. ده اول ماسوره كده بالنسبه لي. تمام. كل اللي عليها ده الوش بتاع البيبه نفسه. فالمفروض ان انا مختبر من البيبه قافل المخرج بتاعي. لما اجي املى الميه زي كده منسوب الميه ده المفروض انه يبقى ثابت معايا. عشان مطببين الصرف. بالظبط كده. منسوب الميه بدأ يقل معايا بالتدريج. طيب الميه بتقف لحد فين؟ بتقف لحد وش الماسوره بالظبط. معنى كده ان الزور نفسه اللي طالع لي للبيبه مش راكب اصلا. مش واصل للطابق بتاع الشرب. بالظبط كده. البيبة متطبقة من ناحيتين. انا وش البيبه ده بيكون داخل شحط معايا في قلب الماسوره نفسها. انما الارتفاع اللي موجود عشان الرخامه فعامل لي الفاصل من تحت مش متقفل عليه. اصبح ان انا عندي فراغ الميه بتنزل مني بالمنظر اللي انت شايفه ده. الرمل مبلول. اصلا كل الميه بقى راحت في داهيه خالص. الفرقه دي حوالي 2 سم اصلا.